Bad Science بمعنى العلم الفاسد هو كتاب علمي غير تقليدي بيشرح العلوم التجريبية عن طريق كشف حيل النصب باسم العلم لتسويق منتجات زي الحباية السحرية المستخلصة من الأعشاب الطبيعية واللي بتشفي من كل الأمراض المستعصية. مستحضرات التجميل الغالية قوي المختبرة إكلينيكيا، سر جمال إطلالات نجمات السينما والترفيه، وتجارة الطب البديل اللي بتستغل يأس الناس أمام قصور الطب التقليدي، وأساطير خبراء التغذية الافتراضيين عن هوس الأطعمة الفائقة والدايت السوبر دوبر ميجا اكسترودر. نبدأ بالغلاف اللي هنلاقيه على اختلاف طبعات الكتاب عبارة عن تصورات متعددة لفكرة إكسير الصحة المثالية اللي بتتجسد فيه خلاصة المعرفة الإنسانية، حلم كل العصور من أول حجر الفلاسفة مرورا بقوارير مستحضرات الخيمياء وحتى وصلنا للكبسولة ممتدة المفعول اللي بتجيب من الآخر صور مختلفة بتخاطب نفس الحلم الإنساني في كل زمان. والطبعة دي غلافها عبارة عن صورة لفار تجارب لابس نظارة في إشارة للدراسات والأبحاث اللي بيستشهد بيها العلماء الزائفين لتسويق منتجاتهم بأنهم يقولوا طول الوقت الأبحاث أثبتت والدراسات أكدت، من غير ما يورونا الأبحاث والدراسات اللي بتثبت وتؤكد دي. والكاتب بن جولدكر هو أصلا طبيب بريطاني بيكتب من واقع معاناة المرضى مع حدود المنظومة الطبية الحديثة، وكذلك القيود المفروضة على الأوساط الأكاديمية والقائمين على البحث العلمي، وإزاي إن كل المشاكل دي بتسبب فجوة بتتسع كل يوم بما يسمح بانتشار خرافات العلم الزائف اللي بتتلاعب بآمال الناس. وكتابه ده هو عبارة عن مراجعة وتنقيح لسلسلة المقالات الأسبوعية اللي كتبها على مدار 8 سنوات في عموده في جريدة الجارديان تحت نفس العنوان Bad Science، وحاليا بيعمل كمدير معهد بينت لعلوم البيانات التطبيقية في جامعة أوكسفورد. مع إن الطبعة الأولى للكتاب ده اتنشرت سنة 2008، إلا إن كل الأمثلة اللي بيذكرها وأنواع مشاهير الصحة والفتنس اللي سماهم ما زالت مستمرة حتى يومنا هذا بنفس الأساليب والحجج، بس أسماء الأشخاص اتغيرت، وبدل ما كانوا بيطلعوا في الجرايد والمحطات التلفزيونية بقوا بينطوا لنا دلوقتي في الفيديوهات القصيرة وتايم لاينات منصات التواصل الاجتماعي علشان يبيعوا نفس أوهام الطرق المختصرة للصحة والجمال. فلو كنت فاكر عالم أول زي بريطانيا ما فيهوش مكان للعلم الزائف، الكتاب ده بيوريك إن برضو عندهم واحد بيعالج كل حاجة بالكركمين، وواحد عمل جهاز كهربائي بياخد السموم كلها من الجسم، وواحدة بتعالج كل الأمراض بخلطات العطارة، نفس المواهب اللي عندنا بالظبط. فما تنخدعش بأن تاريخ نشر الكتاب ممكن يتفهم على أن المعلومات اللي فيه أو الديتد وعفى عليها الزمن. لا، كل الألاعيب اللي بيفضحها الكتاب ده لسه بتحصل لحد دلوقتي، وشكلها كده لسه هتكمل معانا وتستمر لوقت طويل لحد ما الكلام اللي في الكتب اللي زي ده يتدرس في المدارس. وجايز هو ده السبب اللي خلى الكتاب ده يتصدر مبيعات الكتب الغير روائية في المملكة المتحدة. والكتاب ده ضرب أوتار حساسة لدرجة إن واحد من أباطرة المكملات الغذائية اللي كان بيسوق لعلاج السرطان والإيدز بإقراص الفيتامينات اللي بيبيعها اشتبك مع مؤلف الكتاب ده في نزاع قضائي استمر على مدار 15 شهر فقط لاستنزافه ماليا ومعنويا علشان يكتم أي صدى للكلام المهم اللي في الكتاب ده. وأحلى ما في الكتاب هو إنه مش بس بيشاور على النصابين بالأسلوب الخبري السلطوي بتاع أنا الدكتور وإنت لازم تقبل كلامي بدون نقاش كمسلمات، إنت أجهل وأغبى من إنك تفهم مبرراتها. لا، ده بيدي للقارئ العادي كورس مكثف في طرق التحقق من المعلومات العلمية وآليات التدقيق في مصداقية الدراسات والأبحاث اللي بقت لبانة على كل لسان، لاقتناع الكاتب بأن جزء كبير من المشكلة بيكمن في سوء فهم العلوم التجريبية من قبل الناس اللي دراستها كانت مقتصرة على العلوم الإنسانية والاجتماعية، زي مثلا القائمين على الصحافة والإعلام،
مما أدى لتعاظم التغطية الإعلامية لخرافات كتير زي مثلا إشاعة إن لقاح الحصبة بيسبب التوحد. العلم التجريبي اسمه تجريبي لأنه قائم على النقد والتشكيك والتجربة، مش مجرد تصريحات مصدر مسؤول لابس بالطو. زي ما اتكلمنا قبل كده بالتفصيل في الفيديو ده عن المنهجية العلمية ودورها المحوري في العلوم التجريبية. وانتقادات الكاتب لتعامل الصحافة مع العلوم التجريبية جاية من انسايدر فيو، من عمق الشمخ الجواني لدهاليز العمل الصحفي اللي بيحط بهارات تحول الأخبار العلمية لعناوين رنانة من نوعية العلاج المعجزة والاكتشاف الثوري. الكلام ده المؤلف شافه بعينه أثناء كتابته لصحيفة الجارديان، وبناء على ذلك فالحل من وجهة نظره هو إن القارئ العادي اللي مش بالضرورة بيكون عنده خلفية أكاديمية عن العلوم التجريبية لازم يعرف الحد الأدنى اللي يحميه من إنه يقع فريسة لدجالين العلم الزائف. علشان كده بيشرح في هذا الكتاب بالتفصيل يعني إيه تأثير العلاج الوهمي بلاسيبو إفكت، وإيه هي أنواع الدراسات العلمية وشروط الدراسة السريرية السليمة اللي نقدر بعدها نعتمد علاج أو نرفضه، وإزاي إن الفهم الخاطئ لأرقام ونتائج الإحصائيات سواء بدون قصد أو بقصد ممكن يؤدي لنتائج كارثية تقدر حرفيا تضيع حياة الناس، زي ما شرح بأمثلة تاريخية عديدة من ضمنها قصة لوجو منظمة كوكارين اللي بيخلد ذكرى الأطفال الرضع اللي ماتوا بسبب التحليل الإحصائي الخاطئ لنتائج بعض الدراسات، وقصة مغالطة معدل الأساس اللي حصلت أثناء محاكمة ممرضة هولندية اتسجنت ظلم ل7 سنوات بسبب المغالطة دي. وهكذا الكتاب بيستفيض بالتفصيل الممل عن أشكال الانحيازات الإحصائية وإزاي نقدر نكتشفها، وبيخلص في النهاية للاستنتاج اللي كلنا عارفينه مسبقا، هو إن مفيش طرق مختصرة للصحة. السبيل الوحيد للصحة هو إنك تكتر أكل الخضروات وتقلل ما هو دون ذلك، وتمارس الرياضة بانتظام، وتظبط نومك، وتبعد عن كل الممارسات الغير صحية اللي كلنا برضو عارفينها، لكننا بشكل ما بنستنكر إنه إزاي في ظل الرفاهية والدلع والتقدم التكنولوجي الهائل اللي بنعيشهم ومع ذلك مفيش حباية ولا كبسولة سحرية كده من اللي صاحبك بيجيبهم معاه وهو راجع من أوروبا، حاجة كده تختصر الطريق وتحرق الدهون وترفع النشاط والتركيز. بقى معقولة كل العلم ده وجوائز نوبل في الطب والكيمياء كل سنة مش قادرين ينتجوا لنا علاج نهائي لشوية الإرهاق والأمراض اللي بتنغص علينا حياتنا؟ في النهاية تقييمي للكتاب على جود ريدز 4 من 5، والنجمة الناقصة دي لأن الكتاب بصراحة تقيل جدا، ما هوش بيج تيرنر زي كتب تانية في نفس فئة العلوم الشعبية اللي أذكر منها مثلا كتاب لماذا لا تهم السعرات الحرارية Why Calories Don't Count اللي من سلاسته وجماله عملت له تلخيص مفصل في 3 فيديوهات تقدر تتفرج عليهم من قائمة التشغيل دي. أول 3 فيديوهات من سلسلة كيمياء الغذاء على قناة خضرونيو. وأنا بقول كتاب باد ساينس تقيل لأنه على خلاف ما يقترحه العنوان الكتاب بيركز ويتعمق في علم الإحصاء أكتر من باقي العلوم التجريبية زي الكيمياء الحيوية اللي أنا أصلا تكبدت عناء قراءة هذا الكتاب علشان أجمع ماتيريال كيمياء، لكن الكتاب للأسف خيب أملي في النقطة دي. طبعا الإحصاء أداة مهمة جدا في كل العلوم وحتى الكيمياء، لكنه ما كانش أولويتي لما اخترت الكتاب ده بناء على وعود عنوانه وغلافه. ورأيي إن عنوان الفصل ال14 من هذا الكتاب Bad Statistics بمعنى إحصائيات فاسدة كان أولى بأنه يكون عنوان للكتاب كله مش عنوان الفصل ال14 بس، لأن Bad Science ده بأمانة عنوان خادع لمجمل محتوى الكتاب. وده لا ينكر إني اتعلمت كتير من الكتاب ده اللي فهمني أخيرا إيه هو الهوميوباثي اللي هو العلاج بالمثل المشروح بالتفصيل في الفصل الرابع. والكتاب برضو خلاني أعيد تفكير في مواضيع زي هوس مستحضرات التجميل اللي تخصص لها الفصل الثالث، والأوميجا 3 اللي اتناقشت بطريقة مثيرة للجدل في الفصل الثامن. برضو يجب التنويه إن الكتاب مكتوب بإنجليزية موجهة للجمهور البريطاني، فلو أنت من هواة اللغة الإنجليزية الجزلة
وروح الدعابة البريطانية قاتمة السواد You're in for a treat. الكتاب ده بكل تأكيد هيضيف كتير لمهاراتك اللغوية بغض النظر عن تحصيلك للمحتوى العلمي اللي فيه. وهو في الحقيقة كتاب ثري جدا بالمعلومات والحكايات والنوادر بشكل يشجعني اني اضيف الكتاب الثاني لهذا المؤلف باد فارما لقائمة الكتب اللي ناوي اقراها. لو المراجعة دي اثارت فضولكم بخصوص اي من العناوين العريضة اللي ذكرتها يا ريت تعرفوني في التعليقات علشان ابقى اعمل فيديوهات مفصلة عنها، وممكن حتى نناقشها مع بعض في بث لايف. كالعادة شكرا على المتابعة والدعم، والسلام عليكم.